علاش واش ما نجرحوكش انا مش سيكتور اوروبا عصابوا له كده نو ما كندير نو ما كنديروش لا ليفرازون ليترونجي سي جوست لي فيز دي ماروك دونك فوالا نو ما كنديروش لا ليفرازون ليترونجي سي جوست لي فيز دي ماروك مي تقدروا تخليو لينا لادريس ديال شي واحد من الفامي ديالكم هنا في المغرب نصيفطوا ليهم لا كوموند ديالكم ابخي هما يوليو يصيفطوها لكم فوالا دونك كيما كتشوفوا معايا هاد لاباك دو مارياج كيبقى لكم 2500 درهم هي 2500 درهم وبيان 250 اورو 250 اورو بصح راحه 2500 درهم اللي هي 50000 ريال دونك هانتوما 2500 درهم بيان 250 اورو 250 اورو اللي هي 2500 درهم 50000 ريال 2500 درهم بيان 250 اورو فوالا 2500 درهم اللي هي 250 اورو 2500 درهم بيان 250 اورو كاين هاد لا باك كاري اوسي نورا تبارك الله بوجودكم حبيبتي ميرسي دونك كاين هاد لا باك ديال 3800 درهم 3800 درهم اللي هي 380 اورو 76000 ريال اللي هي 3800 درهم بيان 320 اورو 380 اورو اللي هي 380 اورو اللي هي 3800 درهم حوريه حبيبتي بالنسبه لهاد السريت اللي لابسه لكم هنايا ديال الصف هادي ديال الروزاس حرين دونك كما كتشوفوا معايا كتبقى لكم هادي ب 22000 درهم اللي هي 2 المليون و40000 ريال 2 ديال المليون و40000 ريال اللي هي 22000 درهم وبيان 2200 اورو 2 المليون و40000 ريال صافي القرعه تاعكم ربح شي واحد ولا مازال سي راه ربحات بليتو البارح فريده المتوكل بصحتها وراحتها وان شاء الله مازال المسابقه مستمره دونك فوالا ربحات البارح فريده والسيمانه اللي قبل منها ربحات هبه دونك فوالا 2 ديال البنات اللي يربحوا دونك بوركوا با تكونوا عاوتاني تكون من نصيب شي واحد فيكم دونك انا كيف ما كتشوفوا كيما البنات اللي كانوا معايا البارح في القرعه في السحب بليتو راني كندير القرعه وقدامكم اون ديريكت في لو لايف كندير لو تيراج دونك يعني باش تعرفوا راه كاينه شفافيه والمصداقيه وهاد البنات اللي يربحوا راه ما كنعرفوهم ما حتى شي حاجه وحده من وجده وحده من مراكش دونك فوالا والا كانوا معنا في اللايف راه يكونفيرميو لكم هادشي دونك نتا اخوات من المارياج ديجا كنوريهم لكم هاجريتا حبيبه واش انا خليني وي بوركوا با مينوشا ال غير بارطاجيو لو لايف وغادي يدخلوا في المسابقه دونك فاطمه هذا داير 3700 درهم 74000 ريال 3700 درهم بيان 360 يورو اللي 370 اورو دونك بالنسبه لهاد لاباك ديال 3800 درهم هانتوما امين يا ربي ميرسي بوكو المتوكل حبيبتي 3800 درهم هي 76000 ريال 3800 درهم وبيان 380 اورو كاينه هاد لاباك كيبقى لكم 2800 درهم اللي هي 56000 ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56000 ريال 2800 درهم وبيان 280 اورو 280 اورو هبه ال بصحه وراحه حبيبتي دونك 2800 درهم هي 150000 ريال بالنسبه لهاد لاباك غافينيتي وي خديجه عوادي طلع ليا بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك اي لي جادور باش هكذا اوسي دغيا اللايف كيتبارطاجا وما تنساوش تعلموا صحابكم الناس ديال لا فامي ديالكم اي واحد كتعرفوه باش يشارك حتى هو في المسابقه ويقدر يكون من المحظوظين والفائزين بسنيسله ديال الذهب دونك كما كتشوفوا معايا كاين هاد لاباك مارياج ديال 2600 درهم اللي 2800 درهم بليتو اللي هي 150000 ريال 2800 درهم بيان 280 اورو 280 اورو اللي هي 56000 ريال حنايا كاينين بالضبط في الشارع الوفاء حنا ريجستر قصرو في مدينه فاس مي كنديروا لا ليفرازون بارتو او ماروك دونك فوالا فين بالضبط فوالا كيف قلت ليك وي خديجه حبيبتي دونك كاين هاد لاباك هانتوما شوفوا معايا بابيون برون ميرسي بور لي كور الله يعطيك الصحه قبل الجميع ان شاء الله حبيبتي حوريه خطابي ميرسي بور البارطاج دونك شوفوا معايا هاد لاباك ديال الكاري تا هو ديال المارياج بلوتو ديال 3800 درهم 76000 ريال 3800 درهم وبيان 380 اورو اللي هي 380 اورو
السلسله ديال الخريشات حبيبتي مجيده هذه دايره 2300 درهم 46000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو 230 اورو. في هاد الخريشات كما كتشوفوا معايا 2300 درهم اللي هي 46000 ريال. وكاينه حتى ديال اليد كتبقى لكم غير ب 1900 درهم 1900 درهم اللي هي 38000 ريال 1900 درهم بيان 180 يورو. بيان سور كاينه اللي كبر من هذه الخريشات ديالها كبر دايره 2000 درهم 40000 ريال. دونك هاد لا باغ داير 3800 درهم 76000 ريال 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو. كاين هذا شوفوا معايا حتى هو ديال المملكه داير 3800 درهم. شوفوا تبارك الله شحال غزال وثقيله البنات فريمون خاصكم تشوفوا في لا رياليتي. داير 76000 ريال اللي 3800 درهم 3800 درهم اللي هي 76000 ريال 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو. دونك فوالا 76000 ريال. دونك هانتوما 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو اللي هي 76000 ريال 3800 درهم اللي هي 76000 ريال 3800 درهم بيان 380 اورو. دونك كاين هذا ديال الصف لا ميم شوز بيان لا ميم باغ بحال اللي كنت لابسه لكم من قبل غير هذا كبر من هذا. دونك هذا داير 4400 درهم 880000 ريال وهذا داير 78000 ريال. دونك هانتوما 78000 ريال. دونك كاين اوسي هاد لا باغ كاري كتبقى لكم ب 2600 درهم 52000 ريال. انا كنوريكم لي باك د مارياج وبيان ديال الخطوبه. دونك هذا داير 2600 درهم هي 52000 ريال 2600 درهم وبيان 260 اورو 260 اورو اللي هي 52000 ريال 2600 درهم بيان 260 اورو 260 اورو اللي هي 52000 ريال. دونك كاين هاد لا باك حتى هو كاري كيبقى لكم 3400 درهم هي 3400 درهم وبيان 340 اورو. هانتوما 68000 ريال 3400 درهم هي 340 اورو 68000 ريال 3400 درهم بيان 340 اورو. فوالا 68000 ريال هي 3400 درهم 3400 درهم بيان 340 اورو 68000 ريال. كاري كبير غزال وعاطي العين وكيبقى لكم غير ب 3400 درهم 68000 ريال. كاين هذا كيبقى لكم 3300 درهم 66000 ريال 3300 درهم وبيان 330 اورو اللي هي 66000 ريال 3300 درهم 3300 درهم وبيان 330 اورو اللي هي 66000 ريال. دونك فوالا 3300 درهم بيان 330 اورو. هانتوما 3300 درهم 3300 درهم بيان 330 اورو. دونك شوفوا معايا رافينيتي شي حاجه دو توب. كاين اوسي هذا لو ميم موديل تقريبا وداير 3200 درهم هي 64000 ريال 64000 ريال هي 3200 درهم بيان 320 اورو. دونك هانتوما كيجي غزال بزاف هاد لا باغ مارياج. دونك كيف قلت نيزيتي با تبارطاجي لو لايف الماكسيموم بوسيبل سيل فو بلي باش هكذا تقدروا تكونوا من المحظوظين والفائزين بالنسبه ديال دافي القيمه ديالها 700 درهم 700 درهم 14000 ريال. بيان سور نتوما كتفرجوا نتوما كديروا لي لايك لي جادور باش هكذا اوسي اللايف دغيا كيطلع. دونك فوالا هاد لا باغ كيبقى لكم 3200 درهم 64000 ريال. حليه خطابي حبيبتي هذا اللي هنا ديال الصف داير 3000 درهم 60000 ريال 3000 درهم بيان 300 اورو. كاين هذا داير 3200 درهم 64000 ريال 3200 درهم بيان 320 اورو. كاين هذا ديال المارياج فيس داير 4200 درهم هي 84000 ريال. لو موديل فيس تقدروا تديروه مع لي براسلي ديال الفيس كيف قلت لكم يعني كاع لي براسلي دابا تقدروا ديروا ليهم لا باغ مارياج ديالهم. دونك هذا داير 4200 درهم هي 84000 ريال 4200 درهم بيان 420 اورو اللي هي 420 اورو. دونك
غندوز نوريكم اخرين ديال رافينيتي. هانتوما كاين هذا ديال 3500 درهم 3500 درهم بيان 350 اورو اللي 70000 ريال ديال رافينيتي 100%. دونك بلا ريفيرونس ديالو. دايوغ هاد الحجرات اللي كتشوفوا هنا راه مدفونين ماشي غير محطوطين ولا ملصقين. دونك شي حاجه اللي كتبقى معكم افي كاع هاد لي باك اللي غنعرض لكم دابا. دونك شي حاجه اللي ما عمركم ما تفكروا انكم تبدلوها ولا تشونجيوها. دونك هانتوما 3500 درهم اللي 70000 ريال 3500 درهم ou bien 3500 درهم. دونك هانتوما كاين هاد لاباك ديال 2600 درهم فيس. شوفوا معايا هاد لو موديل عاوتاني راه ديجا هذا عنده لي براسلي ديالو سريتلا ديالو. دونك كيف قلت هاد لاباك داير 2600 درهم 2600 درهم ou bien 260 اورو 260 اورو اللي هي 52000 ريال. Donc voilà, 2600 درهم هي 52000 ريال 2600 درهم bien 260 اورو. فوالا كاين هذا هانتوما كيبقى لكم 3400 درهم هي 3400 درهم bien 340 اورو 340 اورو اللي هي 68000 ريال 3400 درهم 3400 درهم bien 340 اورو 340 اورو اللي هي 68000 ريال. Donc voilà 3400 درهم 3400 درهم هي 68000 ريال 3400 درهم بيان 340 اورو 68000 ريال. دونك فوالا ديال رافينيتي بلا ريفيرونس ديالو. دونك شي حاجه اللي غزاله بزاف. دونك باردون je m'excuse, je suis désolée. دونك كيما كتشوفوا معايا كاين هاد لاباك ديك السنسله اللي دايره في عنق الاولاد ديال القلوبه بشحال. بون هادي اللي لابسه لكم هنا كتبقى لكم 2300 درهم 46000 ريال السنسله ديال الشوفه افيك هنايا خريشات اي كتبقى لكم فوالا كيف قلت كتبقى لكم 2300 درهم هي 46000 ريال 2300 درهم بيان 230 اورو. هاد لاباك رافينيتي بلا ريفيرونس ديالو ديال 3400 درهم 68000 ريال 3400 درهم هي 340 اورو. فوالا 3400 درهم بيان 340 اورو اللي 340 اورو. كاين اوسي هذا هانتوما كيبقى لكم 3800 درهم اللي هي 76000 ريال 3800 درهم ou bien 380 اورو 380 اورو اللي هي 76000 ريال 3800 درهم بيان 380 اورو 380 اورو اللي هي 76000 ريال. دونك كيما كتشوفوا معايا ميلونجي ما بين الذهب الابيض والصفر. هاد الحجيرات راهم لداخل يعني مدفونين. فوالا وكيبقى لكم 3800 درهم هي 3800 درهم بيان 380 اورو اللي هي 380 اورو. كاين حتى هاد لو موديل فرح ريحاني ربي يخليك حبيبتي صافا الحمد لله. هذا اللي لابسه لكم هنا داير 3700 درهم 74000 ريال 3700 درهم هي 74000 ريال. كاين هاد لاباك المغياج داير 4000 درهم 80000 ريال. دونك فوالا 4000 درهم هي 400 اورو. هانتوما 80000 ريال. دونك كاين هذا ديال القدس اوسي ديال 3700 درهم. زكريا خويا كتصيفط لينا انت دابا ميساج في واتساب كندوز الواتساب كنهضروا في لي ديتاي كتخلي لينا يعني لي كوردوني ديالك سميتك نيتك لادريس نيميرو التليفون. دونك فوالا من بعد كنصيفطوا ليك لا كوموند اللي عندك ابري غير كيجيبها لك ليفرور كتخلصوا فيها هو كيعطيها لك. دونك دونون البيمون او مومون د لا ليفرازون هادشي اللي كاين. دونك هاد لاباك ديال القدس ديال 3700 درهم هي 74000 ريال 3700 درهم هي 3700 درهم ou bien 360 يورو اللي 370 اورو 74000 ريال. دونك هانتوما 3700 درهم هي 370 اورو 74000 ريال. دونك فوالا
كاين هاد لاباغ اوسي ديال القدس هانتوما كيبقى لكم ب 5200 درهم، هي 5200 درهم بيان 520 اورو اللي هي 520 اورو، 104000 ريال هانتوما، 104000 ريال اللي هي 5200 درهم اللي هي 104000 ريال 520 اورو. فاطمه هذا ديال الشجيره داير 3200 درهم، 3200 درهم اللي هي 64000 ريال 3200 درهم. وهاد لاباك ديال القدس داير 5200 درهم بلس. نو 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 جو سوي با سور حيتاش انا ما عارفاش شحال لوغو داير اكزاكتومون، دونك انا كنحاول غير نقربكم لو بري و دونك فوالا نتوما ديروا لي كالكول ديالكم وعطيو لينا غير الدرهم والريال. دونك فوالا فبالنسبه لهاد لاباك كيبقى لكم 5200 درهم هي 104000 ريال 5200 درهم. كاين هذا كيبقى لكم 3800 درهم 76000 ريال 3200 درهم ou bien 3800 درهم bien 380 اورو 380 اورو. امين يا ربي عايده ميرسي. دونك 3800 درهم اللي هي 380 اورو 76000 ريال 3800 درهم اللي هي 3800 درهم. كاين هاد لاباغ كيبقى لكم 4300 درهم 86000 ريال 4300 درهم بيان 430 اورو اللي هي 430 اورو. 86000 ريال اللي هي 4300 درهم بيان 430 اورو 430 اورو اللي هي 4300 درهم. فاطمه حبيبتي هذا كيمشي مع لونسومبل ديالو فيه لا باغ لو براسلي لي بوكل اي لو كولي لونسومبل كامل ديال 31500 درهم 3 مليون و 30000 ريال 31500 درهم و بيان 3150 اورو. ليلى حبيبتي كيمشي مع لونسومبل ديالو هذا. دونك هذا ديال 3000 درهم، هذا 4300 درهم هي 86